تقريبا عرفت كيف بتنعمل المشاهدات المليونية على تيك توك، بس خليني أقول لكم إنه هذا الشيء ما عام، 90% تقريبا هيك بتنعمل المليونيات على تيك توك. حط على الفيديو غنية تكون ترند ضاربة وصوتها كتير عالي، يعني من هدول الأغاني اللي طالعين جديد والناس كلها جانة فيها. وبما أني ما بطلع بشكلي على تيك توك، فالمفروض على الأقل ألبس شي 6-7 خواتم بإيدي، وركب أظافر اصطناعية، ومناكير لونه أحمر، ويكون عليه ستريس بيلفت نظر، صح؟ أو إني ثير الجدل وأحكي على حدا من هدول الناس اللي دائما طالعين على ال explore وقضاياهم معباية الدنيا. هيك بنشهر على تيك توك وبتصير مشاهداتي كلها مليونية. ومع هيك ما رح أعمل ولا وحدة من هدول. ليش؟ لأنه ببساطة أنا رايحة وكلنا رايحين، وما عندي استعداد أترك وراي سيئات جارية. لهيك بدون ما أعمل ولا وحدة من هدول.